أعزائي المشاهدين، يا هلا مرحبا فيكم في حلقة جديدة من برنامج سكوب معاكم، والذي دائما نسلط الضوء فيه على أبرز والقضايا المحلية سواء قانونية أو أدبية أو طبية في كل طبعا مجالات الحياة. اليوم طبعا معي المحامي محمد الماجدي، وراح نخوض في جوانب قانونية عديدة قد يعني تكون المشاهد أو المجتمع أو الأفراد تكون غايبة عليهم، وراح نسلط الضوء عليها ونضع الحلول وأبرز الاقتراحات وأبرز وجهات النظر. هناك طبعا قضايا عديدة راح نتحكى أيضا على الوعي القانوني لدى المواطن. هل اليوم بالفعل المواطن بحاجة إلى وعي قانوني؟ طبعا اليوم معنا قانوني، ويسعدني طبعا اسمحوا لي بداية أعزائي المشاهدين أرحب بضيفنا الكريم الأستاذ المحامي محمد الماجدي. سعيد جدا أستاذ محمد اليوم وياك، وراح نتطرق لكل الجوانب القانونية. أقول لك مساك الله بخير. مساك الله بالنور، وصراحة أشكر قناة سكوب والقائمين عليها على إتاحة هذه الفرصة، وإن شاء الله أن نفيد ونستفيد في هذه اللقاء الطيب، وشاكر لكم حقيقة. أنا طبعا قبل لا أبدأ معك اللقاء يعني هناك كلمة لابد تقال في حقك وفي شخصك الكريم. أنت يعني وضحت اسمك في عالم المحاماة أمانة في ظل فترة زمنية قصيرة، ووضحت اسمك في يعني أسماء كبيرة في عالم المحاماة، وهذا يحسب لك ولشخصك الكريم، ويسعدني اليوم أحاورك في هذه القناة الموقرة. أشكر لك مجاملتك الطيبة، وإن شاء الله نكون عند حسن ظنك وظن الأخوان إن شاء الله، ومثل ما هقيت فينا إن شاء الله، وإن شاء الله المشاهد يستفيد. بداية أستاذ محمد، هناك سلوكيات عديدة يعني طرأت على المجتمع، مبادئ تقريبا اختفت أو تلاشت، هناك أخلاقيات بدأت يعني تختفي من المجتمع، هناك قيم بالفعل بدأنا يعني لا نتلمسها، هناك الكثير من سلوكيات، هناك أيضا يقال أن ثقافة غربية بدأت تغزو فكر المجتمع. بداية حدثنا عن أبرز هذه السلوك السلبية. أخوي أبو فهد، أنت يمكن ملاحظ أن الكويت قبل الغزو غير الحين، تغيرت أخلاقيات الناس، تغيرت المجتمع، تغيرت، بدأت ظواهر جديدة طلعت علينا. المختصين كل في مجاله قد أفتى بأن قد تكون هذه سبب انفتاح الكويت على العالم، القنوات، آثار الغزو العراقي الله لا يعوده، هذه كلها أمور الناس قالت فيها، لكن مثل ما تفضلت حقيقة هناك ظواهر سلبية كثيرة في المجتمع، أخلاقيات الناس ما عاد نفس أول، تغيرت حقيقة. بس خلنا في جزئية الغزو أستاذ محمد، وايد نسمع لما نتطرق لموضوع الأخلاقيات وسلوكيات المجتمع دائما نضع أول نقطة موضوع الغزو، دائما في كل ملتقى في كل حوار يعني ارتبط سلوك المجتمع، يقول لك الغزو العراقي. لا قاعد نعم ما قاطعك الله بخير، انت قاعد تتحدث عن حدث عمره 20 سنة، حدث يعني كارثة يعتبر بالنسبة لدولة تختفي اسمها من الخارطة ويشرد شعبها، هذه كارثة. نعم. ولما تقيس العمر يعني من 20 سنة، هذا عمر جيل ترى. يعني ابن خلدون ذكر بأن الأجيال يعني هي من 20 إلى 25. فالجيل اللي طلع من 20 سنة، من 20 سنة اللي هو 1990 إلى اليوم، هذا يعتبر إنه لابد إنه يتأثر. قد يعني إنه تروح الأثار، وهذا بعد 20 سنة ثانية يطلع جيل ثاني ما يذكر الأحداث هذه، ما يتصل فيها، ما يتصل في مؤثراتها ممكن. أما في الوقت الحالي ترى مو غريبة إذا كررنا وقلنا أن الغزو له أثر يعني على المجتمع. نرجع ونرد نقول على في موضوعنا بالنسبة لسلوكيات وأخلاقيات والظواهر السلبية اللي طلعت في المجتمع. حقيقة احنا نتكلم عن المجتمع عبارة عن مجموعة من الأسر، هذا اللي درسونا فيه، وهذا اللي تعلمنا منه، وهذا اللي كل قواعد العلم العلم الاجتماع قامت على أن المجتمع هو عبارة عن مجموعة من الأسر. نعم. والأسرة هي اللبنة الأساسية لبناء المجتمع. نعم. وهو مجموعة من الأفراد، هذا اللي ينظم علاقة
المجتمع وتحكم على مدى مستوى الثقافة والفكري والعلمي لأي مجتمع يقاس بمدى احترامه للقانون. متى ما كنا نحترم القانون ونطبق القانون في بيوتنا، في الشارع، في دواماتنا، في وظيفتنا، فنحن لابد بعد فترة يطلق علينا من الدول المتقدمة ومن الدول اللي تحترم القانون. غياب القانون، سقوط هيبة القانون، التجاوزات اللي قاعد نشوفها على القانون، التعدي، عدم ارتكاب، الحين أصبح ارتكاب الجرائم على الملأ. نعم. منها جرائم السب والقذف، منها جرائم قد تكون أفعال وتصرفات معاقب في القانون والمواطن ما يدري، ما عنده ثقافة قانونية ويرتكب هذا الفعل أمام العامة. جيد. طبعا احنا نتكلم على ان القانون متى ما كانت هناك قوانين، متى ما كانت هناك تشريعات صالحة للمواطن، متى ما كان هناك وعي ثقافي قانوني، ومتى ما كان هناك احترام وهيبة للقانون وتطبيقه بقوة وحزم، متى ما كان ما تختفي هذه